في كتير من شبيحة الأسد في بداية التحرير ماتوا، يعني هذا اللي تزحلق بقشرة موز، وهذا اللي ارتفع معه السكر، وهذا اللي هو عم على التخت وهو نايم، وهذا اللي تشردق بحبة برغل، ويموتوا يعني مطلوبين للعدالة ومن الخوف يموتوا. هلا صار لي فترة ما عم بسمع هالشي، خير ايش صاير؟ ليش؟ يعني تحسن الوضع الطبي ولا يعني ارتاحوا نفسيا؟ خصوصي هلا يعني صاير طالع عنا هاد مقداد فتيحة عم بيهدد في قتل السنة وإبادتهم، وطلع لنا واحد مكوع طيازي اسمه ماجد دواي، كمان هذا على أساس كان معارض، امبارحة بده قتل أطفال السنة ونسائهم وشيوخهم، وعم بيهدد على وعم بيقول أنا طائفي وأدعو للقتل علنا. هيك هيك الزلمة عم يدعي وعم بيسب بني أمية وبيسب، يعني عم بغلط. هدول ليش ما عم يتزحلقوا لا بقشرة موز ولا عم بيصير معهم شيء؟ يعني خلي يتزحلقوا ويطلعوا لعند رب العباد هنيك، خليه يتولاهم برحمته أو بعقابه. يعني حركوا لنا حالكم. تمام؟ السلام عليكم.